السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ مرحبا بكم الاخوان في فيديو جديد، vlog جديد ان شاء الله. اليوم الاخوان غادي نكتشفوا معنا الاخوان واحد الساحة هنايا، ساحة غلورياس برشلونه، واحد البلاصة الاخوان معروفة هنايا، كيجيو ليها بزاف الناس، بزاف السياحة كيجيو هنا يتصوروا. الاخوان خليكم معنا في هذا ال vlog هذا، نتمنى يعجبكم. كيف كتشوفوا الاخوان هذه العشية هذه الجو يا سلام، واحد مول الكارو مسكين مورايا. شفتوا الاخوان هذوك كيخدموا في ال chatarre، شفتوا الاخوان الكارو ديالو. هادو الدراري مساكن كيكونوا هكا ما لقاوش خدمة، كيبقاو يجمعوا ال chatarre ويبيعوها. انا براسي نيت خدمت فيها ماشي مرة ماشي جوج. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. يلا خليكم معنا الاخوان، نشارك معكم هاد الساحة هادي ديال غلورياس اللي كاينه في برشلونة الاخوان. خليو لينا واحد ال like الفيديو الاخوان الى عجبكم هذا المحتوى هذا، باش نبقى نزيد لكم فيديوهات. يلا خليكم معنا. اول حاجة الاخوان غادي نبداها في هذا الفيديو هذا هي غادي نصور لكم الاخوان هنايا واحد السوق غلورياس كيكونوا فيه المغاربة بزاف، ولكن اصلا جيت اليوم معطل لقيت السوق ساد، ولكن غادي نصور لكم السوق من برا الاخوان تشوفوه. السوق الاخوان فين كيتباعوا ال pièces chatarre، الجوطيه، المهم اي حاجة كتباع هنا. هذا هو السوق الاخوان. هذا هو السوق ديال غلورياس كيف كتشوفوا. ولكن دابا الاخوان جيت معطل كلشي ساد. هنا فين كتباع السلعة الاخوان، هنايا كيكونوا فيها المغاربة بزاف، راه مازالين الناس فيه، ولكن الاكثرية صافي السوق الاخوان صافي راه سد. نتوما الاخوان كيف كتشوفوا هذه هي الساحة غلورياس. غلورياس الاخوان معروفة بهذا القلب السكر هذا اللي كتجي الاخوان في برشلونة. كيف كتشوفوا الاخوان هنايا راه عاد تصلحوا هذه البلاصة هذه، هذه الساحة هذه. كانوا الاشغال هنايا العام الفايت، ولكن دابا راه كلشي تسالى، خرجت واحد الساحة يا سلام الاخوان. والمترو هو كاين هنا قدامنا، فيها عاود ترامواي. وهنا الاخوان كيف كتشوفوا ساغرادا فاميليا هي كتبان من هنايا، غادي نزوميها لكم الاخوان. ها هي دابا الاخوان غادي نديكم واحد البحيرة كاينه هنايا، نصورها لكم حتى هي، واحد البحيرة مزيانه غادي تشوفوها الاخوان. هذه هي البحيرة الاخوان كيف كتشوفوا. Sergio Munoz. الاخوان كيف كتشوفوا هنا كيتسالى الفيديو ديالنا الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، vlog جديد الاخوان. نتمنى يعجبكم هاد الفيديوهات هادو، ما تنساوش لينا الاخوان واحد ال like في الفيديو. تهلاو، adiós amigos.